السلام عليكم بنات خالتي ولاد خالتي، في هذا الفيديو جديد اللي كيبدا مع ادريس اللي غادي يتضارب مع هاد بو moustache. موسطاجو يكتفو بيه حولي، ها هو زعم على بريسلي وبدا كيسمر ليه. هادي ماشي ديالك ابا بريسلي، شفتو زرب عليك. لا لا بريسلي ما معاهش اللعب، ها هو ضربو حتى تقلب ورجليه تقلشو في السما. با بريسلي سخن، ويلا سخن اجا ما يوقفو لا يفرانيه. انوض تقعد وجمع راسك المويسطيج وبين ما عندك، باين باللي ما في يدكش. وبريسلي غادي يطحنك بحال الزيتون ملي كيتطحن في المعصرة. ها هو لا حولتوش، وملي وقف عطاه واحد المسمنه لوجهه وعاودو بواحد الضربة بيدو حتى تلاع بحال اللي باغي يتلاح في la piscine. ها هما تشادو باليدين والمايسطيج الوال بريسلي ايدو زيرو ناوي يهرسو، ولكن بريسلي كرش عليه بواحد العضه حتى طار للسما. بريسلي دوخو بالحركات اللي كيدير بيديه، ابغى يتلفو على القبلة. ها هو ضربو بشمال حتى شرق ليه جبهته، وعاودو بشمال اخر حتى تعلقو رجليه، وزادو ضربه اخرى للوجه حتى خمجو ليه بحال المطيشه، وشدو من الشحكوكه. واه يا ناري على ضربه، ضربو القرجوطه عمر نعمه تبقى تدوز ليه، وطلقو حتى طاح على زنفارتو. ها هو جا لهاد مول السيف وبغى يضرب بيه بريسلي، وبدا كينقز بحال الا كيلعب في الترامبولين، بغى يحش ليه الركابي. بريسلي كينقز، هز العصا وبدا كيطاكي بيها، هذا كيضرب والاخر كيطاكي، العصا مشات فيها. وها هو لاح على مول السيف، وبريسلي غادي يبدا كيخدم اليمنية والرجلين. ها هو ضربو وشرط ليه صدرو، وبريسلي لا عليه جبانيه عامرة بالجاج بغى يعميه. ها هو جبد السلسلة، هذه هي الاخرى للساموراي، كحلتيها وسوكتيها. هاك شد، تضرب في جبهته وداز ليه للرجلين. ما كاين غا هرس دقدق، الطرح برد شوية. بريسلي لاح السلسلة وغادي يعاود يخدم اليمنية والرجلين، وساري بطل ليه. زيد هاكا با بريسلي حتى انت، الساموراي حتى هو ما سويهلش. بريسلي تهز حتى السما وضربو العنقوق، شاف ديك ال séparation حتى تلاح بحال البطانة ديال الحولي. وبريسلي نقز وبدا كيتجنن، الساموراي تلاح حدا المايستيج اللي ودع شحال هادي، وهنا يكون بريسلي قضى عليهم بجوج. بريسلي يا خالي ما معاش اللعب. وهنا كيسالي الفيديو ديالنا، ما تنساوش ديروا abonner وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم وحبابكم، وخليو لينا شي تعاليق زوينين في حالكم. يلا تهلاو ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.